يقول السائل: هل القطرة في العين تؤثر على الصيام؟ لا، القطرة في العين لا تؤثر على الصيام حتى وإن وجد طعمها في حلقه، لأن العين ليست منفذا للطعام أكلا أو شربا، فهي كما ذكر الفقهاء رحمهم الله قالوا لو أن الصائم وطئ حنظلة، وما أدراكم ما الحنظلة، أتعرفونها؟ من يعرفها؟ تعرفها؟ قم. ما هي الحنظلة؟ إيه طيب، أحسنت. هي ثمرة مرة جدا جدا. يقول لو وطئ حنظلة وانفقأت تحت قدمه وأحس بطعمها في حلقه، وهذا واقع ليس مسألة فرضية، واقع، فإنه لا يفطر. ليش؟ قال لأن الرجل ليست منفذا. صحيح الرجل لها مسام في الجلد يصل الطعم إلى الحلق، لكنها ليست منفذا، فيقال أيضا العين ليست منفذا معتادا، فما فطر فيها ولو وجد طعمه في الحلق فإنه لا يفطر. وكذلك ما يقطر في الأذن لا يفطر ولو وجد الإنسان طعمه في الحلق. نعم.